صبحكم الله بالخير. شوف هذا والله بذبحه هذا الكلب الكاسكو. الحين قلنا ما يخالف قارم الكلينكس اوكي، بس ام بيطة شن قارم طاولة كرسي من طاولة الطعام. شو مسوينا يطلع على مشكلة من هذا خشب ام يعني اذا اخاف يدش بيد اليهال يعورهم دش صبعهم خشب. جانيت جولييت متجمعين تو ناس على ست الحبايب متجمعين اليوم مناسبة السنة الجديدة هابي نيو يير صح؟ ايه هذا هابي نيو يير. ابوي لحظة نجرب خبز عروق وحدة تسوي تبيع ما سوي اعلان بس دعاية عشان تقول قاعد اسوي دعاية. الله الله هذا لا يعلى عليه. احلى شيء خبز جبن. هلا لا غمسي فيها هلا يلا صفوها القهوة وزيدوها وزيدوها تطلع اخاف تطلع لا لازم تنزلنا عشان اخاف تطلع وين وحدة والله الزحمة ما في مواقف ايه هذول اكثر شيء مو كويتيين ناطرين المجموعة الثانية توصل بتولينا بالصراحة واي زحمة يا ربي ربي زحمة لازم ننطر دور من مطعم الشمم اللي داخل شو اسمه زحمة زحمة دور لازم ننطر نص ساعة وانا يعانى حدي يعانى لا مو متريقة نسينا نصور بالسناب سامحونا نسيت اي والله نسيت اصور كلها احط على التلش زحمة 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 يا شو فريز صويلح زحمة ها ما في ماكو زحمة لقينا واحد هني مزبد وطايح ظاهر ميت ما يقوم مسكين شكله ما ادري نشوف لا مو سليم لا ميت هذا مو ميت قاعد يتنفس لقينا هني شفنا واحد مسكين نايم مزبد هن قاعد يسوون له اسعافات اوليه بس ما يتحرك مسكين شكله معنا يتنفس بس الظاهر بغيبوبه كا قاعد يتنفس مسكين حرام مسكين يتنفس بس ما يتحرك مزبت كان يولا الاسعار لينا الحين هني قطاو ما نجيب هذه الشداخة مالتي واصيدهم انت ايش كذا قطاو هني بوزية وين هناك عند الزبالة ما هم كلهم من الزبالة مقرهم زبالة خاطرهم زبالة ايه خاطرهم زبالة انا في خاطري هذا نعم انت سلامة خاطرك يلا سلايم لا هذا طين
أي واحد بيه. شنو ندور ندور هذول الألعاب هذا شيء رخيص شنو هذا دينارين نور عظيم ماما بقول لك أنا ودي أخذ ملعب هاي على شاء الله صراحة عجيب كل جسوينا عن الزحمة فوق واجب صراحة ماركية ونسون إن شاء الله زحمة شمام طيب الناس قاعدة تنطر دور نحلقين يلا تفضلي روحي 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 شن طوفة آية لا تدزين الحين رعنا رعنا هذا والله الهنود هذولا حميدة مكانك عند اللي يثيننا عليه كسا يقولون ريال يموت والله قص علينا أثاري طلع الأخ لك وطايح سكران أحاول الله شوف الماي شوف الماي الله والله العظيم والله ونية هذه عيالنا يلعبون ما هي على بالي أنا بعد